سلام عليكم. من ما يتمنى يحصل على قطعة من السجادة المبارك من داخل صحن الحسيني الشريف؟ هواي ناس من داخل كربلاء أو من خارج العراق يتمنى يحصل على هذه المسبحة اللي تم صناعتها من داخل صحن الحسيني الشريف وليست من القبر الشريف. هذه المسبحة وهذه التربة الخاصة بالصلاة تم صناعتها واستخراجها من داخل صحن الحسين. شلون أقدر أحصل على هاي العلبة من أجل التبرك؟ تعالوا وياي. حاب تتختم من الرخام اللي موجود داخل الصحن الحسيني الشريف، خاتم جاهز للنساء وللرجال وللأولاد وللبنات. هذا الخاتم من داخل الرخام الخاص بصحن الحسين عليه السلام. قطعة من الكاشي الكربلائي من داخل صحن الحسين عليه السلام. وهواي ناس تتمنى تحصل على هذه القطعة من هذه البركات من الكاشي الكربلائي الموجود داخل الصحن الحسيني الشريف. شلون اقدر احصل عليها؟ خلصت الزيارة والله يتقبل اعمالك. اطلع لو من باب السلطانيه او من باب السدرة، توجه الى مركز السبطين. هذا المركز كل ما موجود بداخله هو من بركات الصحن الحسيني الشريف. حياكم الله، اهلا وسهلا، تفضلوا. أغلب ما موجود داخل مركز السبطين هو من داخل صحن الحسيني الشريف، يعني تم صناعة هذا الرخام وهذه الخواتم وهذه الرايات التي تبركت داخل الصحن الحسيني الشريف، كل هاي داخل مركز السبطين التابع للعتبة الحسينية المقدسة. والسعر زيد جدا، لا يضاهي ولا يقاس بهذه البركة الكريمة.